السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في هذا الدرس بشارك معاكم مجموعة من التبس والتريكس الخاصة ببرنامج الريفت، تغطي عدة أوجه مثل التنظيم، السرعة والكفاءة، العرض أو البرزنتيشن، خصائص بعض الأدوات، الرسم وتخصيص بعض الإعدادات. زي ما واضح لك شريط الفيديو مقسم الأجزاء احتراما وتقديرا لوقتك، بحيث لو تعرف أي معلومة ممكن تعديها بسهولة. واكتب لي في التعليقات إذا أي من هذه التبس والتريكس كانت جديدة عليك وتمنيت انك تعرفها من زمان، وشارك اي تب ما غطيناها في هذا الفيديو تحس انها كانت تستحق الذكر. خلونا الان ننتقل للريفت ونبدأ الفيديو. اعرف طرق السلكشن المتاحة في البرنامج. في مجموعة كبيرة من الطرق اللي نقدر نسوي فيها سلكت في ريفت. مثلا لما نجي نحدد من اليمين لليسار بيفرق عن اننا نحدد من اليسار لليمين. مثلا لما نجي نحدد من هنا من اليسار لليمين بنشوف انه بس الشيء اللي داخل السلكشن بوكس هو اللي بيتحدد، لكن لما نجي نحدد من اليمين لليسار بيفرق، بيكون خط متقطع تقريبا، واي شيء يلمسه حتى لو ما هو كامل، حتى لو جزء من الدور بيكون داخل. لكن لو العكس، لو ما كان داخل تماما ما راح يكون معنا في السلكشن، بنشوف انه ما صار لونه ازرق. مثلا ايضا لو جينا نحدد نقدر نحدد على اشياء نفس الشيء بتكون بنفس المخطط او في المشروع كامل. مثلا هذا البيت نبغى نحدد كل الموجود بهذا المخطط، بنضغط عليه وبعدها نختار في الماوس رايت كليك ونختار select all instance. بعدين نقدر نختارها اما اللي في المشروع كامل او بس في هذا الفيو اللي احنا فاتحينها. فمثلا نختار نفيو، فكذا حدد لنا اياها كامله. وايضا لو جينا وطلعنا سوينا select مثلا الاشياء مختلفه في المخطط نبغى نعدل عليها، بالغلط ضغطنا برا، نقدر بكل سهولة بدل ما نرجع ونسوي نفس الشيء ان نضغط في الماوس رايت كليك ونختار select previous، فبيحدد لي اخر شيء سويت عليه select. طبعا لو حددت على شيء ثاني لا، بيحدد لك على اخر تحديد انت حددته. وايضا نقدر نسوي سيف للسلكشن. لو رحنا للموديفاي بنشوف عندنا سيف سلكشن، ونقدر نسوي لود، ونقدر نسوي edit. وايضا لو رحنا لقائمة المانج في مجموعة من الاختيارات هنا نفسها اللي هي نقدر نتحكم في هذا السلكشن. ما راح اتكلم اكثر من كذا عن السلكشن عشان في فيديو كامل تكلمنا فيه عن كل طرق السلكشن، ممكن ترجع له، حطيت لك الرابط في الوصف وايضا ظاهر لك على الشاشة. استفيد من أداة الفلتر اللي موجودة عندك، بتساعدك مرة تسوي فلتر للأشياء اللي أنت ما تبغاها من السلكشن، يعني بيفلتر لك السلكشن. فمثلا لو عندنا هنا نبغى نحدد على الفرنتشر بس اللي موجودة بهذه المنطقة، طبعا التحديد من اليسار لليمين أو اليمين لليسار مو مرة بينفعنا لأنه في كثير وولز وإحنا ما نبغاها، وما راح نستخدم الشفت والكنترول عشان نزود ونقلل من التحديد. فاللي بنسويه بنحدد ما يفرق من اليسار لليمين أو اليمين لليسار لأن بنغطي المنطقة كاملة. بعدها بنروح للفلتر إما من الموديفاي أو من تحت هنا عندك موجود الفلتر كايكون، نضغط عليه وبعدها مثلا كل هذه الاشياء ما نبغاها نضغط على طول على تشيك نون يشيل التحديد منها كلها. وبعدها نضغط على حرف الاف بحيث انه ينزلنا للفرنتشر. مثلا احنا نبغى نحدد الفرنتشر ونضغط عليها، بعدها نضغط على اوكي او ابلاي، فكذا بس حدد لنا على الفرنتشر بهذه المنطقه. فهذه الاداه جدا بتساعدك لو تبغى تحدد اشياء مختلفه بسرعه. خلي عندك عادة انك قبل لا تغير على بارامتر اي شيء موجود عندك في المشروع، سواء وولز، فلورز، سيلينجز، فرنتشر، ريلينج، ايش مكان، انك قبل لا تغير على البارامتر سواء هذه البارامترز كانت في الماتيريالز ولا كانت في الدايمنشنز، انك تسوي له دوبليكيت، تسميه بالاسم الصحيح وبعدها تغير. لانه لو جينا مثلا غيرنا، حبينا نغير مقاس هذه الطاوله، حددنا عليها على طول ضغطنا على الاديت تايب وما سوينا دوبليكيت، غيرنا على طول في المقاس، مثلا خليناها 200، ضغطنا على اوكي او ابلاي، بنشوف انه اول شيء انه كل الطاولات اللي موجوده عندنا في المشروع تغيرت لهذا المقاس. اوكي، يعني حتى لو كان هذا الشيء اللي احنا نبغاه بس ما سوينا رينيم وما عدلنا عليها. غير كذا خلي الاوبشنز عندك مفتوحه، يعني خلي الاختيارات عندك مفتوحه. فمن الافضل ان نضغط على كنترول زد، نتراجع نرجعها لمقاسها الصحيح، نحدد عليها، بعدها نسوي اديت تايب، بعدها نسوي دوبليكيت، نسميها بالاسم الصح، نشيل الاثنين، مثلا احنا نبغى نخليها 200، بعدها نضغط على اوكي. اوكي، موجود عندنا 200، مثلا نخليها 220، نشيل الاثنين، نسوي لها ديليت، نضغط على اوكي، نغيرها من هنا ل 220 وبعدها نضغط على اوكي. كذا تغيرت اول شيء عندي هذه بس. لو حبينا نغير الباقيين نقدر نحدد عليهم، مثلا في الماوس رايت كليك ونختار select all instance in this view، وبعدها نختار الاختيار او الاوبشن اللي نبغاه، وتكون عندنا كل الاختيارات متاحة
المعلومة الثانية اللي بقول لكم عليها ممكن تكون واضحة وسهلة لأغلبكم، لكن الكثير ما يسويها. ولما نشوف ملفات مختلفة من أشخاص مختلفة بنعرف إنه في كثير ناس ما عندهم هذه العادة. من الأفضل دائما إنك تسمي الأشياء باسمائها الصحيحة. سواء سويت دوبليكيت العنصر عندك في البرنامج لازم تسميه بالاسم الصح، لا تسميه 2 و5 أو ماي وول أو ماي سيلينج أو أي شيء عندك في المشروع، لعدة أسباب. سواء كان هذا المشروع الشخصي لك، انت بترجع تشتغل على هذه المشاريع صدقني حتى بعد ما تتخرج، لما تيجي تضبط البورتفوليو احيانا لما يجيني الفاينل او نسوي سبمت للمشروع ما نكون خلصنا كل الاشياء اللي نفسنا نخلصها، او نكون نرجع لسنوات سابقة في التعليم ونحتاج نعدل على هذه المشاريع، نكون تعلمنا اشياء اكثر، نصحح اغلاطنا عشان نسوي البورتفوليو بشكل مطلوب. وايضا لما تبني عندك هذه العادة بيكون سهل انك بكره تشتغل مع جروبز. لما تشتغل سواء انت فريلانسر بتشتغل مع مجموعه من اصحابك، او لو انت بتشتغل بشركه تكون اكثر بروفيشنال والناس بتعرف كيف تشتغل معك. حتى لما تيجي تسوي مانج وبعدها تدخل على ملفات الكاد ما تسميها اي اسماء مختلفه. لما نجي مثلا على الكاد ما نسميها 001 فاينل، يعني لو كانت سايت بلان سميها سايت بلان، لو كانت مثلا ليفل 1 سميها مثلا ليفل 1 لاي اوت وغيرها من المسميات. يعني دائما سمي بكل مكان الأسماء الصحيحة، تكون أول شيء أكثر بروفيشنال. زي ما قلت لك بيكون أسهل عليك إنك لما ترجع تشتغل على المشاريع، وبيكون أسهل على الأشخاص اللي تشتغل معك إنها تفهم الأشياء اللي أنت مسميها. فحط المقاس، حط الاسم الصحيح، أو حط المعلومات الصحيحة، على الأقل المعلومات الأساسية الصحيحة. لا تضيع وقتك، بس هذه الأشياء فعلا بكرة بتساعدك إنك تكون مرتب أكثر. لما نضغط ضغطتين أو نسوي دبل كليك في ريفت في أشياء مختلفة بتصير معنا بحسب حنا إيش الشيء اللي ضغطنا عليه دبل كليك. مثلا لو ضغطنا على الجروب، مثلا عندنا هنا جروب ضغطنا دبل كليك بيدخلنا على الجروب ونقدر نعدل على الجروب. لو نضغط على مثلا الدرج ستير نضغط عليه دبل كليك بيدخلنا على الستير ونقدر نسوي إديت أو كرييت ستير. لو ضغطنا على شيء مختلف مثلا عندنا هنا الفلور ضغطنا عليه دبل كليك بيدخلنا على الدروينج مود ونقدر نسوي إديت للباوندري. مثلا أيضا لما نضغط على الفرنتشر أو شيء من الفاميليز لو ضغطنا عليها دبل كليك بيفتح لنا الفاميلي ونقدر نعدل عليها أو نقدر نغيرها. فعندنا لما نضغط دبل كليك عندنا كذا اختيار مختلف. احيانا بتكون هذه بعض الاوبشنز تضايقك، لو مثلا مشروعك ثقيل ولما كل ما تضغط دبل كليك على فاميلي بتروح تفتح لك وانت ما تبغى يسوي كذا، فممكن تغير هذا الشيء من الاوبشنز. بنروح للفايل وبعدها ننزل لتحت لاوبشنز وننزل لليوزر انترفيس. من هنا الدبل كليك اوبشنز نضغط عليها كستمايز بنشوف عندنا مجموعه من الاختيارات. مثلا الجروب على طول بندخلنا للادد، ممكن نختار هذه الاختيارات هي نفسها فيها كلها. لو do nothing ما يسوي ولا شيء. لما نضغط على الاديت تايب بيجينا اللي هو edit type لما نضغط من هنا ونقدر نعدل عليه، فهذا ممكن اختيار ممتاز لو انت تبغى، او نخليه edit element. فعندنا هذه الاختيارات. مثلا خلونا نشوف الفاميلي لو غيرناها من هنا الاديت تايب وضغطنا على اوكي، ضغطنا على اوكي. الآن لو ضغطنا على أي شيء عندنا مثلا ضغطنا على ضغطتين على طول بيجيب لنا الإديت تايب ويندو وما يحتاج أن نروح نحدد عليه ونضغط على إديت تايب. فلو كان هذا شيء أنت تبغاه ممكن تستفيد من هذه الاختيارات. بما أننا تكلمنا عن الإعدادات اللي موجودة في اليوزر انترفيس، أيضا في هناك شيء مهم جدا ثاني وممكن نستفيد منه. طبعا من المهم وإحنا بنشتغل على ريفت ومو بس ريفت كل البرامج أن نتعلم الاختصارات أو الشورت كاتس بتفيدنا أن نكون أسرع. ممكن ينقص لنا وقت العمل للنص أو أكثر لما نتعلم هذه الاختصارات. طريقة تعلم هذه الاختصارات مو إن نطبعها أو نحاول إن نحفظها، ما راح تثبت في مخك بهذه الطريقة، هي بتجي في الممارسة. يعني دائما أنت بترسم وول في ريفت، من الأفضل إنك تتعلم مثلا الاختصار WA، فكل مرة تجي ترسم وول حتى لو رحت اخترته لا أطلع منه وأضغط على WA. مع الممارسة بتتعلم هذه الاختصارات. طيب لو في شيء دائما أنت تسويه لكن ما له اختصار وتحب تعين له اختصار، نقدر نسوي كذا بسهولة من نفس القائمة اللي كنا فيها قبل دقائق، إن نروح لقائمة فايل وبعدها ننزل لأوبشنز ومن هنا ننزل لليوزر انترفيس. من هنا الكيبورد شورت كاتس نضغط على كستمايز. من هنا طبعا نقدر نبحث أو نسوي لها فلتر، وممكن يعني نكتب هنا ندور الشيء اللي احنا نبغاه وبكل سهولة نضغط على الشورت كات ونكتب هنا أو هنا import و export، لا هذه من برا البرنامج، بس لما تكتب الاختصار تضغط على أوكي. وهذه الطريقة بكل بساطة. لما تسوي لود الكومبوننت هل بتتضايق إنه أحيانا لما تغير مسار الباث إنك ترجع تحاول تتذكر مكان اللايبراري بالضبط؟ الحين بعلمك شيء بسيط ممكن تستفيد منه. لو ضغطنا على كومبوننت أو طبعا على أي شيء نقدر نسوي له لود من هنا،
نضغط مثلا على الكومبوننت ونبغى نجيب شيء من برا، نضغط على لود فاميلي أو كنا من البداية ضغطنا. الآن عندنا مجموعة هنا من اللايبراريز. طبعا أحيانا لما نضغط على الديسكتوب يضيع لنا هذا المسار، ولازم نحفظ هذا المسار عشان نرجع نعرف وين احنا وقفنا. فاللي تبغاه انك ترجع على لايبراريز، من هنا بعدها طبعا لو عندك اي لايبراريز اضافيه تقدر تسحبها بكل سهوله. مثلا الانجليش للمترك تقدر تسحبه وتضيفه هنا فبينضاف عندك. بعدها طبعا ممكن تلغيه، مثلا تبغى تستخدم هذه بس تضيفها هنا، فكذا بكل سهوله تقدر تضيفها وترجع لها من هنا بكل سهوله. حتى لو رحت للديسكتوب ترجع على طول تضغط عليها وبيرجع لك للمسار الصحيح بدون ما تحفظ ترتيب المسارات وترجع تعرف بالضبط وين اللايبراري مكانها. فهذا شيء بيسهل عليك العمل، بتكون أسرع يعني على الأقل. أحيانا وإحنا بنرسم نحاول نجي عند نقطة معينة نرسم منها بس ما إحنا قادرين بالضبط نجي عليها، فبعلمك طريقتين تسوي فيها سناب بطريقة جدا بسيطة. الأولى بنستخدم الاختصارات. مثلا عندنا هذا الوول ونبغى نرسم عليه، نضغط على WA يكون معنا الوول، بعدها نبغى نجي للميد بوينت نضغط على الاس ام على طول، بيجيب لنا بس النقاط اللي في النص، ما راح يجيب لنا ولا شيء الا من النص. يعني كل النقاط الثانيه مثلا الاند بوينت ولا السنتر ما راح يجيب لنا اياها. طيب لو نبغى نغير نبغى للاند نضغط على الاس اي، فكذا بس بيجيب لنا حتى شكلها صار مربع تغير، بيجيب لنا بس النقاط اللي في النهايه. ولو تبغى تعرف باقي الاختصارات، هذه مجموعه من الاختصارات اللي ممكن تعرفها. لو ما تبغى تتعلم الاختصارات او ما تبغى تستخدم الاختصارات او ما تحسها مهمه بالنسبه لك، ممكن تستخدم الماوس رايت كليك. يعني نطلع من الوول كانسل، لو نبغى مثلا نرسم في اللاين نضغط على الاي، بعدها لو نبغى نسوي سناب لاي جهه نضغط في الماوس رايت كليك ونختار سناب اوفر رايد، وعندنا هذه كل الاوبشنز ممكن نستخدمها. يعني لو ما تبغى تحفظ الاختصارات او ما تحسها مهمه بالنسبه لك، ممكن تستخدم الماوس رايت كليك وتستفيد من هذه الاوبشنز. اعتقد اغلبنا يعرف انه لما نجي نسوي بليس لكومبوننت ممكن نستخدم السبيس بار او زر المسافه على الكيبورد، بحيث اننا نغير الدايركشن او الاتجاه ل 90 درجه بس. مثلا الحين عندنا ممكن نختار من الاركتكتشر كومبوننت او نحدد على هذه الكنبه ونختار في الماوس رايت كليك ونختار كرييت سيميلر. اللي لو حبينا نسوي لها بليس هنا نقدر نضغط على السبيس بار ونسوي لها روتيت ل 90 درجة، أو إننا حتى نقدر نجي ونسوي لها روتيت على زاوية معينة بهذا الشكل. أو لو حتى عندنا كيرف ممكن نجي عليه لما نكون عند المكان اللي إحنا نبغاه أو المنتصف، نقدر نضغط على السبيس بار وكذا نقدر نتحرك ويكون يتحرك لي بالضبط مع هذا الكيرف. وإذا لو كان شكل مثلا بهذا الشكل نضغط على السبيس بار وكذا بيكون يمشي لنا بالضبط مع الاتجاه اللي إحنا حددنا له. فهذه المعلومات ممكن تساعدنا لما يكون عندنا وولز شكلها مثلا كيرف ونبغى نسوي بليس للاليمنت، ما يحتاج ان نحطها بعدها مثلا نختار الالاين ال ونسوي لها الاين وبعدها نسوي نسخ متعدده منها. ممكن بس ان نجي عند الوول او الشكل اللي احنا نبغى من عنده حتى لو كان لاين، وبعدها نضغط على السبيس بار وكذا يتحرك على الاتجاه، يعني لو نبغى يمشي بهذا الاتجاه. فهذه معلومه مهمه ممكن تفيدك ايضا. بما اننا عرفنا بعض التبس اللي بتساعدنا نسوي بليس للكومبوننت في البرنامج، خلونا ايضا نغطي موضوع ثاني مهم، وهو لما نجي نحط الكومبوننت بس على رامبس او سلوبس. بيكون شكلها في ال2D ممتاز وما في احسن منها، بس لما نروح لل3D بتكون طبعا شكلها جدا غلط ونحتاج نعدل عليها. لما نجي نسوي روتيت بيكون جدا صعب وما راح نقدر نعدل عليها بسهولة. فالحل جدا بسيط، وابغاك تنتبه لي هنا انه لما نحدد على واحدة من هذه الفاميليز بعدها في عندنا بس هنا تو اوبشنز، ان نضغط على الاديت فاميلي او بيك نيو هوست. الان بندخل على الفاميلي ونغير شيء بسيط، بيظهر عندنا اختيار ثالث نضغط عليها دبل كليك بحيث ان نعدل عليها. ندخل على البروبرتيز، عندنا هنا من الاذر لما تنتبه انها الاختيار اللي محطوط عليه صح always vertical، فهي دائما مهما كان السطح اللي بتحطها عليه بتكون vertical. فنشيل هذا الصح من هنا، وتذكر انك لازم تشيل هذا الصح وتختار هذا الاختيار لانك تقدر تحط صح عليهم كلهم. فشيلها لا من هنا واختار الورك بلين بيست. لما تخلص نضغط على لود انتو بروجكت، نختار المشروع اللي نبغى نحطها عليه، نختار اوكي، نختار على اوفر رايد. بعدها الان لما نيجي نحدد عليها بنشوف عندنا صار عندنا edit work plane، ما راح نختار هذا الاختيار، بنختار pick new ونختار البلين الفيس او work plane. فنحدد على الفيس اللي نبغاه تكون فيه، وكذا صارت موجودة عند الصح. بس نضغط على التاب وكذا بكل سهولة عدلناها. وهذه بما اننا اصلا عدلناها وهي نفس الفاميلي، بس نعدل على الورك بلين بيك نيو ونحدد على البلين، وكذا صارت موجودة مايلة بالشكل الصحيح. ونفس الشيء هنا، حتى لو كان عندنا اشياء يعني غير السيارات، ممكن اشخاص، ممكن شجر وغيرها، نضغط على دبل كليك بس اعادة سريعة
نشيل هذا الاختيار، نحط الاختيار الأول، نختار load into project، نختار المشروع اللي نبغاه، أوكي، نحدد عليها، بعدها نختار بيك نيو ونحدد البلين اللي نبغاها تكون فيه. فكذا بكل سهولة لو عندك رامب أو لو عندك سلوبس تقدر بكل بساطة تحط عليه كومبوننت. هل بتتضايق لما تيجي تشتغل على 3D view في رافات أو برسبكتيف وتكون خلاص عدلت الانجل وعدلت التارجت elevation والاي elevation وخلاص الفيو عندك ممتازة، تيجي تتحرك بالغلط، مثلا تضغط على الشفت أو تتحرك بالغلط وتتحرك عندك الفيو. المشكلة في رافت انك لما تجي تسوي كنترول زد ما بيرجع لك الفيو زي ما كانت. هو مو مستحيل ان نرجعها زي ما كانت، لا، نقدر نضغط على الاف 8 بيكون عندنا الستيرنج ويل بهذا الشكل، او انك تروح تاخذها من النافيجيشن بار من هنا. لو هذا البار ما هو موجود عندك روح لقائمة فيو واليوزر انترفيس وحط عليها صح، بتظهر عندك هنا. نضغط عليها وبعدها نختار ريواين ونرجع البرسبكتيف زي ما كانت. بس لو تبغى تتفادى هذه المشكلة أصلا من البداية نقدر نسوي لوك ل 3D فيو. ننزل للشريط اللي من تحت من هنا، نطلع من الستيرنج ويل، بعدها نختار هذا الايكون اللي هو شكل البيت اللي عليه القفل مكتوب عليه unlock 3D view، اضغط عليه واختار save orientation and lock view. احيانا بعض الفيرجنز القديمه في رافت بيطلب منك تسميها، هنا ما نحتاج نسميها. بعدها بيظهر عندك الشكل هذا، بيكون عندك الفيو او شكل الهاوس هذا عليه قفل اصفر، تغير الشكل. الان نقدر نسوي زوم ان وزوم اوت عادي، بس لما نيجي نسوي اوربت او نتحرك باي حركه ثانيه لا، ما راح يسمح لنا. هذا شيء ممتاز لما تيجي تسوي برزنتيشن بعد ما تعدل الفيو. طبعا لو انت تبغى تغير او تبغى تعدل او خلاص ما تبغاها تصير لوك، ترجع نفس المكان وتختارها انلوك فيو وتصير لك انلوك وتقدر تتحرك براحتك. بعد كذا انتهيت من البرزنتيشن على واحدة من الفيوز في رافت، سواء كانت بلان، سكشن، elevation، 3D، وعدلت مثلا على برزنتيشن من ناحية الخلفية، من ناحية الظل، الشفافية، اللاين ويت، الدبث اوف فيلد، وتبغى تطبق كل النقاط اللي انت سويتها او كل الخطوات اللي انت سويتها على فيو ثانية انت لسه ما اشتغلت عليها بلاك اند وايت، لسه ما فيها ولا شيء. تقدر تسوي كذا بضغط زر بانك تحفظها از تمبلت وتجي تسوي لهذا بس السكشن او الاليفيشن ابلاي. فاللي انت بتسويه قبل طبعا لنشوف الخطوات، احب اقول لك انه هذا الاليفيشن سويناه مع بعض هنا على فيديو سابق في القناه، ظاهر لك الرابط في الشاشه، وحطيت لك ايضا لينك الفيديو في الوصف لو تحب ترجع له بعد هذا الفيديو. الان اللي احنا بنسويه انه بنحفظها كتمبلت وبعدها نسوي لها ابلاي. كيف نسوي كذا؟ ان نروح للجرافيك ديسبلاي اوبشن من هنا او من هنا، بعدها نضغط على هذا الاختيار، من هنا نختار سيف از فيو تمبلت، نسميها الاسم اللي نبغاه بس طبعا نميزه، نضغط على اوكي، نضغط على اوكي، انضافت عندنا من هنا اوكي. بعدها كل اللي بنسويه ان نروح للاليفيشن الثاني اللي احنا لسه ما اشتغلنا عليه، وبعدها نروح للفيو تمبلت من البروبرتيز على تحت، نختار الفيو تمبلت، مكتوب نن طبعا لانه لسه ما سوينا لها اساين، ونختار الاسم اللي احنا سميناه، وبعدها بس نضغط على اوكي. نستنى ثواني بس ياخذ وقته، وكذا طبقت عندي كل الاعدادات. كل اللي علينا نسويه طبعا الان نسوي كروب للفيو بحيث انها تكون متناسبه معنا، او ممكن نروح ناخذ برزنتيشن ثاني. عندنا هنا في الويست اليفيشن برزنتيشن ثاني، نختار من هنا نفس الشيء انه سي الجرافيك ديسبلاي اوبشن، نختار سيف از فيو تمبلت، نسميها مثلا 2، نضغط على اوكي، نضغط على اوكي مره ثانيه اوكي. بعدها نرجع للاليفيشن اللي احنا نبغى نطبق عليه هذا التغيير، نختار اللي هنا من الفيو تمبلت ونختار الثاني، نضغط على اوكي. فكذا بكل سهولة تقدر تسوي برزنتيشن بسرعة وسهولة، وبنفس الوقت ما تضيع وقتك، بس تجي تحفظها كتمبلت وتسوي ابلاي لهذا التمبلت على الفيو اللي انت تبغاها، وزي ما قلت لك يشتغل على بلان، سكشن، اليفيشن، 3D وغيرها. اعتقد اغلبنا يعرف كيف يتعامل مع السكشن بوكس في رافت، انه نكون في 3D فيو من البروبرتيز نضيفه ان نحط عليه تشيك او صح، ولو نلغيه نشيل هذا الصح، ممكن نسوي له موف، ممكن نسوي له روتيت. بس المعلومه اللي حابه اضيفها عليك اليوم انه هل تعرف لما تكون باي فيو سواء بلان، سكشن، اليفيشن وتحدد على شيء معين تبغاه يقص لك السكشن بوكس بالضبط عليه، تقدر تحدد عليه. ممكن نحدد على الدرج هنا، تمام. بعدها نضغط على البي اكس في الكيبورد، او ان نروح للموديفاي وبعدها من الفيو نختار هذا الاختيار اللي هو سكشن بوكس، نضغط عليه بالضبط بيقص لي على مكان الدرج واقدر اعدل عليه. فهذه الطريقه جدا سهله وسريعه لو انت بتعدل على شيء معين في 3D وتبغى تشوفه بطريقه اسهل، وبدال ما تسوي دراج لهذه البوينتس وتحدد عليها بانك تسحب 3D. طبعا مو شرط يكون شيء كامل مثلا درج، ممكن حتى يكون بيس اوف فرنشر زي كذا، نضغط عليها، نضغط على البي اكس او نضغط عليها من هنا
وكذا بالضبط بيقص لنا على هذا المكان. فهذا اختصار جدا سهل وبسيط ويساعدنا ان نشتغل. في كذا طريقة إن نقدر نسوي هايد وان هايد للاليمنتس او العناصر في ريفت. ممكن نحدد مثلا على الدايمنشن لو نبغى نشيلها من الفيو او نبغى نسوي لها هايد، ونضغط في الماوس رايت كليك ونختار هايد ان فيو، اما الاليمنت اللي احنا محددينها بالضبط او الكاتيجوري كامل لو نبغى يشيل كل الدايمنشن من البلان. بعدها لو نبغى نرجعها بنروح للريفيل هيدن اليمنت من البار اللي تحت ونحدد عليها مرة ثانية، وبعدها لسه نضغط على ان هايد كاتيجوري، بعدها نختار كلوز ريفيل هيدن اليمنت. فهذه الطريقة اوكي مقبولة، لكنها بتاخذ معنا وقت. انا اللي بنصحك تستخدم الجرافيك ديسبلاي اوبشن. تدخل عليها انك تضغط على البي في او تضغط على في جي او انك تروح للبروبرتيز وتضغط عليها من هنا. بعدها لو تبغى تسوي هايد وان هايد من هنا عندك الموديل بتكون الاشياء اللي 3 دي، والانوتيشن الاشياء اللي 2 دي، يعني مثلا سكشن لاين، دايمنشن، جريد بتكون كلها هنا. لو نبغى نشيل الدايمنشن نضغط على الدي او على طول نجي هي موجودة على طول فوق ونضغط على اوكي او ابلاي، كذا بيكون سوالي هايد لكل الدايمنشن اللي موجودة عندي في البلان. فهذه الخطوات يعني اسهل، يعني في خطوتين ثلاثه ما هي موجوده عندنا. الخطوه الطريقه اللي فاتت فيها خطوات اكثر. نفس الشيء لو نبغى نشيل الفرنتشر مثلا من المخطط، وغير كذا انه هذه الاختيارات لما نجي نسويها بس بتطبق على هذا البلان. فمثلا نبغى نشيل الفرنتشر نضغط على الاف ونشيلها من هنا، ايضا الفرنتشر سيستم ونضغط على ابلاي، نضغط على اوكي. فكذا بضغطة زر شيل الفرنتشر لو احنا ما نبغاها او نبغى نفكر بلاي اوت ثاني للفرنتشر. فدائما استخدم الجرافيك ديسبلاي اوبشن بحيث انك لو تبغى تحط او ترجع او تشيل اي شيء موجود عندك في المخطط بس تخلص تضغط على اوكي. هذه الطريقة اسهل واسرع. لما تكون ترسم في ريفت سواء كنت داخل الكرييشن مود الفلور وسيلينج وروف او اي شيء مثلا ستيرز، او حتى لما ترسم عادي باللاين بيكون عندك اداة من ادوات الدروينج اسمها بيك لاينز. استخدمها دائما وانت ترسم. لو جينا مثلا نبغى نرسم فلور باي مكان، مثلا نرسم لهذه الغرفة فلور، نضغط على الفلور. لما نشوف من الادوات في هذا الاختيار اللي هو بيك لاينز بيساعدنا كثير واحنا نرسم ان نسوي بيك لللاينز، نسوي بيك للاماكن اللي نبغاها، او ممكن حتى نضغط على التاب بحيث انه يجيب لنا المستطيل كامل. بعدها نستخدم الترم، نضغط على التي ار وبس نسوي ترم بسرعه لهذه اللاينز لما تتذكر. لما نخلص اضغط على علامه الصح. لما نضغط على الصح هنا بيطلع لي ايرور عشان اصلا عندي فلور. اوكي نختار على كنترول زد. بس هذه الأداة استخدمها دائما وانت بترسم، حتى لو نضغط على كانسل يس، حتى لما تستخدم اللاين نضغط على ال اي بيكون موجودة عندك هنا، او حتى لما تسوي اديت للوول وتبغى تستخدم اللاين بسرعة. هذه الأداة بتساعدك بسرعة انك تسوي بيك ويكون عندك لاين صحيحة بالأماكن اللي أنت تبغاها وبسرعة. استفيد من أداة الألاين وأنت بتشتغل، بتساعدك كثير إنك تسوي ألاينمنت لأشياء مختلفة سواء فرنتشر أو وولز بسرعة وبسهولة. يعني لو مثلا عندنا هذا الوول متحرك بهذا الشكل ونبغى نسوي له ألاين مع هذا الوول الثاني من المنتصف، إما إن نضغط على AL في الكيبورد كاختصار، أو إن نختارها من الموديفاي. مثلا نبغى من النص نضغط على النص وبعدها نجي هنا ونضغط على النص فجاء على طول في المنتصف بسرعة. أو عندنا مثلا فرنتشر بهذا الشكل نروح للموديفاي نختارها من هنا، أو نضغط على AL زي ما قلنا. مثلا نبغى يكون بنص هذا فبهذا الشكل، أو نبغى يكون في الأخير نضغط الأول بعدها الثاني بيتحرك على أساسه. مرة ثانية نخليها في النص وهذه مرة ثانية نخليها في النص. وبهذا الشكل نستفيد من أداة اللاين من أن نسوي ألاينمنت العناصر المختلفة سواء وولز فرنتشر أو غيرها بسرعة وسهولة باستخدام الألاين تول. تبغى تقيس أي شيء ما أنت مضطر أنك دائما تضيف دايمنشنز عشان تقيس. مثلا الحين عندنا هنا نبغى نقيس هذه المسافة، نضغط على دي اي على الكيبورد عشان نقيس، وبعدها نضيف دايمنشن او ناخذها من الكويك اكسس تول بار من هنا، او اننا نروح لانوتيت وبعدها نختار دايمنشن ونضيفها علشان مثلا نقيس بس هذه المكان. تقدر بسهولة انك تستفيد من الدايمنشنز المؤقتة. الحين لو ضغطت على الباب بكل سهولة على طول طلع لك دايمنشن بكل المكانين، طبعا مو بس الابواب حتى فرنتشر او غيرها. بعدها هذه الدايمنشنز المؤقتة ممكن أيضا تسحبها هل أنت تبغاها مثلا من النهاية، ومثلا جاب لك هنا 13 تبغى تغيرها على طول بس اكتب بالمكان 15، وكذا بكل سهولة تقدر تغير وتستفيد من الدايمنشنز المؤقتة بدون ما تضيف دايمنشن وترجع تحذفها. وأيضا بأشياء ثانية، يعني ممكن لو ضغطت على هذا الديسك جاب لك على طول الدايمنشنز من وين، من هنا مثلا من الوول اللي هنا لو تبغى حدد إنه من هنا وبعدها غير مثلا تبغى 100 بهذا الشكل. فبكل سهولة استفيد من الدايمنشنز المؤقتة بحيث انك تضبط الاشياء عندك في المخطط او تعدل المقاسات بسرعة وسهولة بدون ما تضيف دايمنشنز.
استفيد من البيست اوبشنز اللي موجودة عندك في البرنامج. لما تسوي كوبي للكليب بورد وتيجي تسوي بيست عندك مجموعة من الاختيارات ممكن انت ما تنتبه لها لانك بس بتسوي بيست كنترول في وما تشوف هذه الاختيارات. خصوصا بيفيدك هذه البيست اوبشنز لما تجي تسوي كوبي وبيست بين ليفلز مختلفة وتكون عندك اللاي اوت متشابهة، مثل الفنادق، مثل المشاريع المكاتب او فنادق، مكاتب، مستشفيات او غيرها. لما تكون كذا اللاي اوت او الابارتمنت بيلدينجز لما تكون اللاي اوت متشابهة مرة، وبدل ما تروح وتحط الفرنتشر مثلا دائما بنفس الاماكن تقدر تسوي بيست لها ليفل ثاني بسرعة. مثلا عندنا هذه مجموعة من الفرنتشر سوينا لها سواء جروب أو سوينا لها سيف سيلكشن ونبغى نكررها بباقي الأدوار. مثلا عندنا الدور الثاني أو ليفل 2 وليفل 3 فيها نفس اللاي اوت، فكل اللي نبغى نسويه إن نرجع لليفل 1 نكون محددين عليها، بعدها نسوي كوبي اما كنترول سي او ان نروح للموديفاي ومن هنا نسوي لها كوبي. بعدها لما نروح للليفل الثاني نبغى نسوي لها بيست، ما نسوي لها كنترول في وبعدها نتحرك عشان نعرف مكانها بالضبط. عشان يجيب لنا مكانها بالضبط نختار من الاختيارات اللي موجودة هنا. ممكن طبعا نسوي بيست فروم ذا كليب بورد، هذه كنترول في عادي، او ان نسويها بعد align to current level ان نسوي لها بيست ويجيبها بالضبط على الليفل هذا اللي احنا فاتحينه، او ممكن نسوي لها to selected levels يعني بيعطينا اختيارات ونبغى مثلا نسوي لها بيست ل2 و 3 فنختارهم كذا بالكنترول ونضغط على اوكي. فكذا بدقيقة واحدة سوالي بيست لنفس اللاي اوت في ليفلز مختلفة وبسرعة بدون ما اجي اسوي كوبي بيست بيدي واتحرك واعرف مكانها بالضبط، لا بيكون مكانها بالضبط. فاستخدم هذه البيست اوبشنز عشان تساعدك انك تسوي بيست اسرع واسهل. استخدم الجروبز وانت بتشتغل. لو تكلمنا بنفس السيناريو اللي فات انه عندنا اللاي اوت متشابهة، طوابق مختلفة، لما نيجي نسوي لها جروب لما نعدل عليها ميزة الجروب انه لما نسوي تغيير بواحدة من الجروبز بتتعدل على باقي الجروب المتشابهة اللي سوينا لها كوبي منها. فكذا بنحافظ على وقتنا باننا ما نروح نعدل على كل طابق لوحده ونغير في اللاي اوت، لا لما نعدل على جروب واحد كل الطوابق بتتغير او كل الجروبز اللي عندي حتى بنفس الليفل بتتغير بدون ما اني اروح واغيرها بنفسي. فلو نبغى نعدل مثلا على هذا الجروب نحدد عليه، ممكن نضغط دبل كليك عشان ندخل على الجروب او انه نضغط عليه ونختار اديت جروب. عندنا طبعا مجموعة من الاوبشنز اللي نسويها. لو تحب تتعلم اكثر عن الجروبز في ريفت تكلمنا عنها عن خصائصها ومميزاتها فيديو منفصل، تركت لك الرابط في الوصف وايضا ظهر لك لينك الفيديو على الشاشة في الكارد. مثلا نجي نعدل على اللاي اوت من هنا، نحذف مثلا هذه وبعدها نغير على هذه نخليها مثلا بهذا الشكل، نحركها هذه شوي بحيث ان يكون المسافة بينهم يعني متشابهة. بعدها نضغط على فينش. الآن لما نروح نشوف باقي الطوابق اللي احنا سوينا لها كوبي قبل دقائق بنشوف ان كلها تتغير نفس التغيير، فهذا شيء جدا بيساعدك انك تكون اسرع وايضا سهلة الاستخدام، يعني ما هي معقدة الجروبز في ريفت، ممكن تفهمها بسهولة. آخر تب بشاركها معاكم اليوم وهي طريقة تغيير الماتيريالز بسرعة في البرنامج لما ندخل على الإديت تايب وما يحتاج أن ندخل ونبحث عن الماتيريال بالاسم، ممكن نسوي لها كوبي بيست. كيف؟ مثلا عندنا هذه الفرنشر نبغى نغير ألوانها، نحدد عليها نضغط على البي اكس للسكشن بوكس أو نختارها من الفيو زي ما قلنا، وحبينا نغير الألوان ببساطة نحدد على واحد منهم ندخل على الإديت تايب. طبعا زي ما قلنا في البداية من الصح ان نسوي دوبليكيت ونسميه، بس عشان هذا الدرس بوريكم كمثال نحدد مثلا على واحدة من هذه الماتيريال، نضغط على كوبي كلها نبغاها مثلا هذه الماتيريال، بعدها بس تعال وسوي بيست هنا، بس كوبي كنترول سي وكنترول في، بعدها اضغط على ابلاي، كذا كلها تغيرت لهذا اللون. فهذه الطريقة بكل سهولة، يعني هذا اللون يعني مو مرة شكله فظيع بس يعني كمثال، فكذا بسهولة انك تقدر لما تدخل على الإديت تايب تسوي كوبي وبيست للماتيريالز بدون ما تدخل وتبحث عن الاسم بالضبط. وهذه كانت كل التبس والتركس اللي حبيت أشاركها معاكم في هذا الفيديو. رسالتي بهذه القناة أني أجعل من تعلم التصميم وبرامجه مصدر متاح سهل لكل من طلاب الهندسة والتصميم، المهندسين والهاوين والمهتمين في المجال عموما. فعشان تساعدني لو بشيء بسيط في تحقيق هذه الرسالة اشترك في القناة وفعل الجرس، اضغط على زر الإعجاب لو استفدت من هذا الفيديو، وشاركه مع المهتمين بهذه المواضيع من معارفك. بكذا تساعدني أن هذه الدروس تعرض من قبل اليوتيوب على جمهور أكبر، وأكيد أكون شاكرة ومقدرة لدعمك. وكالعادة لو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح لا تتردد ومشاركته في التعليقات.
نلتقي في فيديو الأسبوع القادم، في أمان الله.